هلو حبايبي، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. يوم نبدي يومنا وغدانا مفاجأة. أنا الأكلة اللي أحبها تعرفوها شنو. هاي أنا ضقتها منها، هاي المفاجأة، هاي الزلاطة وهذا الطرشي. بالفيديو السابق راويتكم شوفتكم الطرشي سويته، وهذا قسم منه، هذا التلم الأحمر، هاي الزلاطة. طبعا طعمه يخبل ما شاء الله. شنو رأيكم حبايبي؟ حموضتها تخبل، طبعا حموضتها طيبة. يلا كتبونا بالتعليقات شنو رأيكم وشنو غداكم اليوم. اليوم ثلاثاء، كنت 14 اليوم، 14/10، لا 15/10. يلا كتبونا بالتعليقات، ولا تنسون الاشتراك واللايك حبايبي، والله دا اتعب، اريد فزعة من عندكم. اشتراكات اشتراكات. مع السلامة.